يا حواء لا توافين، آدم ترى يخون. بيهم تعبنا يضيع لو ننطي العيون. لا والله. والزعلين احجن وفا منين، والنوب جا النقال صار الشغل زين. الله. لو بيدي والقرآن ما خلي رجال. ولك ايش حصلنا منهم غير بس شلة الحال. كم عوذة كم إمام رحتي وطلبتي، هسه الرجل مو زين لما نفقتي. يا أخي غسل وطبخ وأطفال، غسل وطبخ وأطفال هم سهلة قلنا، بس ويا عمتي شلون لو ما عزلنا. مو شت بالتجواد، حسبيها امك. لو كون اصيلة وحوب قابل تذمك. لا تزعل انت شبيك، بس نعزل الريد. لو بس وحدنا نصير اطلع لك العيد. طلعي لي خوب العيد وانت بغرفتك، غير المشط شهرين ما مر قذرتك. ما لحق على البيت كل ساعة خطار. ما فكر اهتم بيك القى الوقت طار. ان شاء الله قابل هيج من حل الاثنين، يضرب بعض نسوان ما تسوى فلسين. طلقني طلقني اريد ارتاح والغايب لكم، بس ابني يبقى وياي ما يبقى عندكم. ما طلقك لو موت لو مو رغبتك، اخذ عليك اثنين واخذ غرفتك. كل عقلك انت تريد تاخذ واخليك. شو اسوي؟ سودن. شو اسوي؟ كل عقلك انت تريد تاخذ واخليك، شوية نفط على الراس وبموتي ابليك. الله. بالعكس راح ارتاح، حسبالك اهتم، اخذ عليك اثنين وانت بجهنم.